اليوم حملة إعلانية كبيرة من فريق فلوكي إينو، وأيضا أكو أخبار ما تكلمت بيها ويمكن يعني ما عرفتوا بيها، فراح نحكي بيها. وأكو إشاعة كلش مثيرة راح أتكلم بيها بالأخير. وأيضا عندي مسابقة وممكن يعني تربحون منها فلوكي حتى نسوي لكم شوية إثارة. قبل كل شيء أدري السوق نازل وكل العملات تقريبا نازلة بشكل يعني كبير جدا، بس إذا يعني تروحون تشوفون تقارون مثلا بيتكوين وإيثر والعملات يعني الخمسة ستة الأوائل، تلاحظون نازلة بنسبة ضخمة هذا الأسبوع وعلى مدى الشهر. بس فلوكي رغم أنه نازل عن أعلى مستوياته، وهذا طبعا طبيعي لأن السوق كله نازل، بس الآخر أسبوعين أو شهر لا والله صاعد. يعني هذا دليل انه الفريق خلف فلوكي دا يشتغل وما ذاب بيها مثل ما يقولون العراقيين على الساطور. راح احكي لكم شنو الحملة وشنو يعني مختصر الاخبار مال فلوكي والشغلات الجاية بالطريق. قبلها مثل ما تعرفون هاي الحلقة برعاية منصة ايفست للعملات والاسهم والسلع والمؤشرات بالشرق الاوسط وشمال افريقيا، وايضا قريبا جدا العملات الرقمية الكريبتو. فروحوا للرابط الموجود جوا بالديسكريبشن حتى تعرفون كل المعلومات، وعرض 25% على أول إيداع لكم، البونس مال الإيداع الأول. نرجع لفلوكي. أنا يوما عن يوم أقترب وأحب العملة هاي، وأتصور هواي منكم اللي اشتروها أيضا حبوها. يعني نحس بأنه طفل ربيناه على إيدنا وكبر، لأنه يعني كأنه يعني ويا من البداية. بصراحة يعني ما أخفي عليكم بوقتها قلت يعني أريد أشتري بأرباحها سيارة كامري، وقمت هالأيام أسأل على أسعار، بس يمكن شوية أنتظر وناخذ شيء ألماني. بعدني ما مقرر، إن شاء الله يسعد وكنا نركب سيارات جديدة. أوكي، اليوم الحملة الإعلانية اللي حتكون بكل مكان هي حملة ضد التمييز مع فلوكي إينو، حملة ضد العنصرية. فريق فلوكي يريدون يربطون اسمها بقضايا إنسانية، يريدون من واحد يسوي يعني تمييز عرقي أو ديني أو جنسي يقولون إحنا ما نقبل هذا، إحنا فلوكي. يعني يربط اسم فلوكي خلينا نقول العدالة، I'm a فلوكي. يعني من تشوف هيك شيء يصير تمييز عنصري أو شيء تقول I'm a فلوكي، كأنك تقول أنا ما أميز بين الناس. فهذا فتشي يعني جميل جدا. إذا مشيت وصارت الكلمة دارجة سلانج، هذا مفيد جدا. مثل ما قلنا كل شيء إنساني إيجابي مربوط بأي شيء مثل هاي العملة مثلا يحبب الناس بها ويخلوهم يعني يقتربون من عندها، ومن يقتربون يحبوها معناته يعني يشترون. هذا شغل تسويق. سامعين شيء مثل هذا على دوج كوين من قبل مثلا أو على الشيبة؟ لا. فأنا برأيي فلوكي إينو دا يصعد بسرعة خيالية، والجماعة دا يشتغلون صح. على نفس المسار طرحوا NFT Non Fungible Tokens، وكل رعاها كان المؤسسة أخو إيلون ماسك MGM اللي هي منظمة إنسانية. ال NFT والصور هاي سموها فلوكيتارز، فعرضوا للبيع 10,000 صورة، كان بيها 8 أو 10 صور أتصور نادرة، بس يعني أنت ما تعرف أي وحدة هي، وإذا تطلع لك وحدة من عندهم يعني تأخذ مبلغ كبير. وخلال نص ساعة كلها انباعت. جمعوا $1,400,000 لمشروع مال كيمبل ماسك أخو إيلون ماسك، مليون جاردن موفمنت. الله وكيلكم، أنا اشتريت دفعت $400 على أساس اشتري 5، صفت لي واحدة بس. هاي ال NFT مالتي ما لحقت على الباقي. لا تسألوني ليش $400، المفروض تكون أقل لأنه أنا من البداية، بس قصة طويلة. طبعا هاي ال NFT يعني نادرة، من كل صورة أكو واحدة، وبعدين الناس يقدرون يعرضوها للبيع، يسوون مزادات عليها أو يحتفظون بها للمستقبل، بل يعني تصعد سعرها. بس تخيلوا بنص ساعة كلها انباعت. يعني الناس تعرف بفلوكي، سوقها صار يعني معروف، والرع مالها راح لمنظمة كيمبل ماسك أخو إيلون ماسك اللي كلش فرح بليها يعني، وقام يكتب تغريدات عليها ويشكر فلوكي فايكنجز ويسوي ريتويتات. وطبعا لا تنسون بعدهم يشتغلون على اللعبة فالهالا اللي حتكون يعني عالم افتراضي تكلمنا عنه، تشتري وتبيع بيه بالفلوكي. يعني هذا قريبا حيصير، ما أعرف شوكة تصير موعد لأنه يشتغلون عليه، هذا موضوع ضخم كلش، ما أتصور عن يصير خلال أيام أو أسابيع بصراحة. بس خلينا نشوف. شغلة الأخت تكلمت بيها بالحلقة الماضية وهي كلش مهمة، هي إدراجها بمنصة مركزية جديدة، وأنا مستعملها منصة اسمها Gate.io، اللي هي منصة معروفة وقوية واللي
انا من سمعت بصراحه يعني ما صدقت الى ان ما شفتها بعيني، ذلك ما تكلمت بها. فهذه ايضا خطوه جديده للادراج في منصات كبيره عالميه مثل باينانس، وماكو داعي اشرح لكم واقول لكم اذا اندرجت هناك شو راح يصير. ايضا عندهم حملات اعلانيه ضخمه بالطريق. صراحه يعني اعرف انا من مصادر بعض التفاصيل بس مو مؤكده، مثل ما يعني موضوع الجيت اي او، انا اذا ما يتاكد قدامي ويعنوا ما اريد احكي عنه، فخلي ما نتكلم عن هذا الموضوع. بس ايضا يعني خلينا نقول اكو حملات اعلانيه بحجم حمله تايم سكوير بالطريق. تكلمنا من حلقه سابقه انه راح يحطون اعلاناتهم ل3 اشهر او اكثر اتصور بوقت احتفالات نهايه السنه بامريكا. في نيويورك في اشهر منطقه يعني بها اعلانات اللي هي تايم سكوير. بس الكلام عن حملات اضخم بهوايه هسه، بس القصد هنا الفريق منظم ودا يشتغل، لذلك سعرها صعد بقوه. ولا تستغربون اذا يصعد اكثر بعد كم اعلان جديد مثلا. هسه نجي على الاشاعات. تحبون الاشاعات؟ الاشاعه هي اشاعه لا اكثر ولا اقل، ما نعرف صحتها من غير صحتها، خلينا نكون صريح وياكم. بس هاي تنتشر هوايه. يقولون استاذ ايلون ماسك ورا الموضوع، يقولون ايلون ماسك يدعم موضوع فلوكي من خلف الكواليس. هو بوقت سابق قال انا اريد اسوي عمله. اكو اشياء تدعم هاي النظريه بصراحه، مثل التغريده الاولى مالته ووراها تغريدته الثانيه اللي قال بيها وصل فلوكي. هو يعرف فلوكي اينو، يعني العمله هاي سووها على اساس التغريده الاولى مالته. ايلون ماسك يعني مو غبي حتى ما يعرف انه تغريده مثل هاي ممكن تصعد سعر العمله هاي بقوه. لو كان ما يريد يربط نفسه بيها كان كتب سطر واحد في تغريده يقول انا يابا ما لي علاقه بالموضوع وفلوكي مو مالتي او فد شيء. وهو طبعا ايلون ماسك مثل دونالد ترامب مقضيها على تويتر 24 ساعه، يعني لو يريد شغله هي شغله 5 ثواني تغريده بسيطه يسويها ويقول يابا انا ما لي علاقه، بس ما سواها. غريبه. فهواي ناس يقولون انه الرجال له علاقه بالموضوع، خاصه انه اخوه بدا يعلق هواي ويشكر فريق فلوكي. فهذه صحيح اشاعه، بس خلي اجيب لكم انالوجي ولو حتطول الحلقه شويه، بس سمعوني شويه. مثلا مكاتب مراهنات كره القدم يعطوك آلاف الاحتمالات، كل ما تصعب الاحتمالات يعني تحقيقها نسبة الربح أعلى. مثلا خلينا نقول بايرن ميونخ برشلونة، تتوقع مثلا أن اللعبة تنتهي 4-0 لصالح برشلونة. مو بس النتيجة تتوقعها، تتوقع أنه جولشي برشلونة تشتيجين يجيب هدف الرابع من ضربة جزاء على نوير. إذا صار هذا وأنت متوقعه، يمكن كل دولار تراهن به تربح به 5000 10,000 دولار، يعني احتمال بعيد. بس ممكن تصير برشلونة يفوزون يريدون يهينون بايرن ميونخ بجزاء جولتشي برشلونة، فأنتوا فكروا بيها. يعني هذا الاحتمال أقرب. لو مثلا إيلون ماسك يكون له علاقة بفلوكي إينو، يعني كلش ممكن إذا طلع بيها ريحة حقيقة. وأي شيء يدعمها من إيلون ماسك المجنون يعني بعد أنتم تعرفون شو يصير بالسوق. من جهة أخرى شبكات الإعلام الكبيرة مثل CNBC يتكلموا عن العملة هذه، ولما هاي الشبكات يتكلمون عليها معناها يعني بدينا بتبنيها جديا. يعني أيضا لمحوا أنه يمكن ماسك له علاقة. أيضا لحماية فلوكي سووا QR codes، هذا اللي حتشوفوه يوصلكم مباشرة الموقع الرسمي مالتهم اللي بيه المعلومات الكاملة عن العملة فلوكي إينو، لأنه طلعت هواي عملات شبيهة وتقلدها بسبب النجاح الكبير مال فلوكي. فمن الموقع ممكن تطلعون العقد مالتهم، تشوفون يعني فيديوهات تعلمكم شلون تشتروها، اللي هاي أسئلة هواية تجيني. المعلومات الكاملة عن فلوكي وأخبارهم من المصدر الرئيسي. فانتبهوا لأن طلعت هواي عملات، إذا تريدون تشترون لا تتقشمرون عملة اسمها مثل فلوكي، ابن فلوكي ومرة فلوكي وشغلات كاملة تطلع. فتأكدوا أن هي هاي فلوكي إينو الأصلية. زين، أنا شو أتوقع شخصيا لفلوكي إينو بالمستقبل؟ يعني شو تريدوني أقول؟ دا أقول لكم رحت أتسوق حتى أشتري سيارة كامري جديدة واكتب عليها فلوكي. بعدين شفت إنه السوق نازل وقلت يابا خلينا نروح نشتري ما دام هو نازل، بلكت نشتري الBMW i4 بالأرباح، يعني مخيل عليها سيارة كهربائية. هذا أني. انتوا بعد شو تسوون؟ يعني ما له علاقة، انتوا ناس بالغين تعرفون تفكرون نفسكم، ما تتحمل هيش مسؤولية. بس أنا أعطيكم الأخبار وانتوا تتخذون قراركم.
بس هو عليه تخفيضات هسه بعد يعني ما عليه. زين، بالنهايه عندي يعني شغله، قلت اسوي مسابقه صغيره حتى نسوي لكم واهس تكتبوا لنا شغلات مميزه في التعليق مميز، اذا مضحك او بفكره حلوه او اي شيء عن فلوكي بالانجليزي بالعربي براحتكم. اني راح ادز بقيمه $200 فلوكي للي تعليقه يحصل اكثر لايكات من نشر الحلقه هاي الى خلينا نقول 24 ساعه، واذا صار تعادل نمدد لنا فد ساعه او فد شيء. لما نشوف انه حصل اكثر لايكات على التعليق ماله، اقول له للشخص انه يكتب لي عنوان المحفظه للفلوكي اينو، ويكون العنوان بالتعليق نفسه من نفس الحساب، واشتري له $200 فلوكي وادز له اياه. اما اذا قال انا ما عندي محفظه او يسالني شلون اسوي محفظه وشلون اسوي الحساب وشلون اسوي العقد مال شو اسمه، كل هاي تقدرون تسووها. اذا جادل وياي راسا اروح المركز الثاني، بصراحه ما راح اقعد اتناقش. فرجاء اذا قلت لك حط لي عنوان محفظه فلوكي مالتك، كل اللي اريدك تسويه بالرد هو شنو؟ تحط حساب فلوكي مال محفظتك. اذا طلع العنوان غلط بعد هاي مشكلته، انا ادز له الفلوكي ناقصا المصاريف والضرائب اللي وتكلفه الارسال، وتوصل له لمحفظته. يلا شوفوني الكلام الجميل.